وعلى خير والاحوال ديالكم بخير. مبروك عواشركم، كي دايرين وليداتكم، كلشي بخير. غبرت عليكم ولكن جيت وجبت معايا الجديد. اختي كنغبر وكنجي كنجيب طاقة ايجابية. المهم هنايا غنمشي من البادية غنمشي للمدينة، غادي نديكم معايا المحمدية تدوروا شوية وتشوفوا اجواء ديال العيد والمشتريات اللي غادي نشريو العيد، ايوا واللوازم ديال العيد. اختي دابا العيد والتوجاد العيد. المهم هذا دزنا على القصر وغادي ندوزو من دزنا على القصر اللي في نواحي بن سليمان في طريق محمديه، وغادي دزنا على المنصوريه كنوريكم البحار اختي والاجواء زوينة تبارك الله. المهم بقاو معايا غادي تشوفوا كل شيء. والبنات توحشتكم بزاف والله العظيم، غبرت عليكم كنت عيانه شوية ايوا داك الشيء علاش. البنات اللي كيتفرج في الفيديو partager ويدير j'aime ويتفرج في الفيديو كامل حتى الاخير، ما تزيدوش. وغادي تشوفوا معايا كل شيء البنات. هنا وصلنا المحمدية la côte، وكنوريكم اختي ها اللبسه هي هذه اللي لبست. ايوا شوفوا الناس تبارك الله خارجين وكي يتبحروا مع دابا ولا الصهد. وغادي نمشي نخرج وغنديكم معايا لبلاصه الحوايج اللي سواي كيكي وكيابي المروة. غادي نشوفوا الاثمنه وغتشوفوا نمشي المرجان غنشوفوا كلشي. بقاو معايا البنات وتتكملوا الفيديو. صافي البنات هنا جاني الجوع، ضرب فيا البرد ديال البحر، جاني الجوع. جينا كلينا الشاورما عندهم هنا حدا البحر، واعرة بنينه ورخيصه، عجباتني الصراحة ما تخرجش منها. صافي ودزت خديت الصوفه عزيزه عليا، كنبغي الصوفه، خديت حليت بها فمي. صافي ومشينا لل parc، لعبنا شوية وضحكنا ايوا انا وبنت خويا. هذا مكان البنات، غادي نشوفوا كلشي معايا، غادي يعجبكم الفيديو، غتفرجوا فيه كامل. واللي شاف الفيديو دير j'aime و commentaire زوين في حاله. بقاو معايا البنات غادي نشوفوا كلشي. صافي البنات هنا جينا المرجان ودزنا السيليو، mais ما عجبنيش الحوايج، كاين غير اكثرية ديال الدراري. هانتوما كتشوفوا كاين غير قويمجات وداك الشيء ما عجبنيش. المروة اللي فيها داك الشيء غزال صراحة، الكسيوات ديال الصيف ديال البنات واثمنه زوينة، عجبني الحال في المروة. هنايا كاين اكثر حوايج الدراري، ما كاينش حوايج البنات، اكثر حوايج الدراري ولكن زوينين و qualité زوينة والصراحة ماشي زوينين، ال qualité ديالهم زوينة. صافي هنا دخلت المروة، هانتوما اختي كتشوفوا معايا تبارك الله داكشي غزال، الكسيوات فنين عجبوني ومبردين. شوفوا التويبات ومصيفين وديال هاد الوقت دابا، وتا الاثمنه في المتناول زوينة الصراحة، فحال فحال. المهم غير حوايج المروة زوينين كتلبسيهم، ماركة زوينة، ماشي فحال في الاسواق و فيما مشيتي تلقاي نفس الحاجة نفس الحاجة نفس الحاجة، يعني مختلفين زوين. انا عجبوني. وكاين صنيدلات صبيبطات قويمجات، والله الا دابا مع العيد دايرين promotion، الاثمنه غزاله تبارك الله. شوفوا هذه 199 درهم وزوينه شي حاجة واعرة. ايوا قيست اختي، دابا تشوفوا جاوني كسيوات زوين نوريكم، غادي تشوفوا كيف جاوني غزالين. هانتوما غادي تشوفوا معايا. ايوا البنات شوفوا اللوينات ديال الصيف، انا بعدا حمقوني. اللي بغى يتكسى في هذا العيد ولا شي حاجة يجي المروة. انا عجبوني حوايج في المروة اكثر من كيابي والسوايكيكي. مروه زوين داكشي فيها، عرفتي حمقاتني هاد الكسيوه هادي فنه، قيستها وجاتني زوينة والله الا اثمنه زوينة الصراحة، في المتناول. واخا هكاك دايرين promotion وشي حاجة زوينة و qualité زوينة وتلبسي شي حاجة لابساها غير انتي. انا قيست هاد الكسيوه اختي، شوفوا كي جاتني. جيت هنايا كنقيس، درت ال shopping ايوا عجباتني الصراحة وبرده. وحتى هاد ال rose حتى هي حمقاتني والله العظيم. شوفوا كيف دايرة ومبرده وتوبه طايح وزوينه الصراحة. انا بعدا عجباتني وحمقاتني الصراحة، برده واسعة وتلبسيها وانتي مريحه، ماشي شي حاجة مزيره ولا زوينة، وتلوين صيفي وزوين. وتا هادي حتى هي زوينة. لا شي حاجة واعرة كاينه في مروه، شي حاجة فن كسيوات. اللي بغى يتكسى ويبرع راسو يمشي للمروه، شي حاجة غزاله وتلبسيها زعما معروفة ديال المروة، ماشي سواقيه وكلشي لابسها. ولكن هذه حمقاتني اكثر. شوفوا تبارك الله حتى هي زوينة كيف جاتني فنه. شوفوا style ديالها كيفاش داير، ومبرده حتى هي وكلوش من التحت، وزعما مرتاحة ماشي شي حاجة مزيره ولا. صافي جينا هنايا اختي، جينا للكيابي. ماشي ما عجبنيش داكشي بزاف، ماشي شي حاجة المهم ماشي فحال المروة. مروه فيها داكشي زوين وكسيوات محترمين ويقدروا يلبسوهم حتى صحاب الزيف وكلشي، ماشي فحال هذا. ايوا هنا جينا البنات المرجان، تاني كاين اواني زوينين ديال العيد، داكشي غزال وحمقني. هنا بلاصة المكياج اختي والذهب اختي. ايوا شوفوا الزلالق مع ماس، لا اثمنه واعرة الصراحة. غير جيو المرجان ما غاديش تندموا، تقداو منه داكشي ديال العيد اللي باغيين نتوما باغيين تقداو. الكاسرونات داكشي زوين صراحة ورخيص. دابا مع العيد راكم عارفين نتوما بنادم خاصو يوجد الكوكوط الموجود، موجود الماعن بزاف موجود في المرجان. الناس تبارك الله كيتقداو طايرين بداكشي، حيت الصراحة اثمنه زوينة ماشي. ايوا بلاصة اختي الطناجره، هما اللي بغى يدير اللحم بالبرقوق وداكشي، الشوايات، والصراحة داكشي رخيص وزوين وعلى قد فلوسك، ماشي شي حاجة غالية ولا غادي المهم داكشي غزال. هانتوما غادي تشوفوا معايا كلشي، تفرجوا في الفيديو. شوفوا يا خواتاتي الطبايصلات فنين حمقوني وفي الشكيلات ورخاصين. شوفوا عرفتي الناس والله الا طاروا بهم، وهادو ديال العطريه غير ب45 درهم، كاين ديال 49 درهم، كاين ديال 29 درهم. المهم داكشي غزال الصراحة، حمقني والله العظيم. قريعات داكشي ديال العطريه، السوبيرات، القراعي ديال الماء زوين هادشي الصراحة زوين. البريردات دابا مع العيد بنادم كيتقداو وبنادم كيهز هادشي ما كيخليه الصراحة. هادشي مع بنادم كيبغيه بحال هادشي كيحتاجو في العيد وداكشي ضروري خاص. شوفوا يا اختي والله الا كيرخص الصراحة في المرجان، وميعنات زوينين حمقوني. اللي كيعجبها الماعن فحالي راه شي حاجة واعرة الصراحة. شوفوا البنات هانتوما الاثمنه راني صورت لكم. وهاد الجليسه حتى هي حمقاتني الصراحة، تجي في شي جريدة ولا واعرة بالنسبة للعيد، كتدرق على الشمس وغزاله الصراحة. ما ديوش البنات على صوتي راني مروحة ومريضه، كنت مريضه الصراحة. شوفوا هاد المنشار تا هما كاين اثمنه اللي بغى الصراحة، 29 درهم، 87، 28، رخاصين. والشوايات ديال الضو كلشي موجود تبارك الله الخير، كلشي موجود. وهذا مكان البنات هانتوما. وبالنسبة للفاخر ها هو كاين، غنقول لكم الثمن بشحال، 49 درهم فيها كيلو وقيلا، كيلو يمكن. وهاد الكويسات اختي فنين تا هما لوينات زوينين وديال كانوا بكري هاد الكويسات راجعوا ليهم دابا. شوفوا اللوينات اللي فيهم هانتوما الطبيصلات، وهادو ديال القهوة ديال الاتاي. اللي بغى شي حاجة راه غزال. وهذا الشيء كيعجبني انا، هاد بحال هكا هادشي بيض زوين الصراحة. الطباصل كلشي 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 موجود، وكلشي زوين وكلشي رخيص. ايوا غير زعمو اجي وشريو، هادشي راه غزال. والطبيصلات تا هما هادو اللي فيهم هاد التشكيلات بحال هكا تا هما زوينين الصراحة، والديكور ديالهم تا هو غزال. ايوا البنات هنا بلاصة الحلوى اللي فيها العجز ما بغاش تصايبها تشريها صراحة. كاين شكيلات ديال الصابلي شحال من حاجة، داكشي غزال واثمنه زوينة ونقيه، وكاين حتى la crème وداكشي عندهم زوين. والبنات هنا غادي يسالي الفيديو، كنبغيكم بزاف، واللي كيسول فيا كنشكرو بزاف، واللي كيبارطاجي الفيديو حتى هو كنقول ليه شكرا بزاف. وما تبخلوش عليا ب les likes و les commentaires، ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. وما يكونش الفيديو ممل ان شاء الله. وبقاو ديما تسناو الجديد، راني ديما كيف ما كنوعدكم كنحط لكم. غير هاد الايامات كنت مريضه شوية، داكشي علاش سمحوا لي حيت تعطلت عليكم. كنقول لكم bisous لكم كاملين كاملين كاملين، ومبروك عواشركم وبسلامه البنات.